قال للمسلمين أنتم الأفضل فقط لأنكم مسلمون. نحن أفضل من الجميع لسبب واحد، وأننا مسلمون. نحن متخلفون فكريا وتكنولوجيا وعلميا واقتصاديا وسياسيا واجتماعيا، متخلفون على جميع الأصعدة، ولكننا أفضل من جميع الدول الأخرى المتقدمة فقط لأننا مسلمون. الإسلام هو الحل. عندما قالها الإخوان المسلمين في 1928 ماذا وراءهم 1400 سنة من الاستبداد والتخلف الذي أوصل إليه الاستبداد المسلمين. عندما داهموا الاستعمار كانوا في الحضيض الأسفل من التخلف. المسلم البلجيكي أو الهولندي تقول له الوهابية أنت أفضل من هؤلاء الخنازير لأنك مسلم. لماذا سيندمج هذا المسلم ويصبح مواطن صالح يعمل في إطار الدولة التي تحميه وتؤدي له عن الأطفال وعن الوضع الصحي وتعطيه التعويضات التي يريد وتغنيه وتؤمنه من جوع لا يقبل الاندماج لأن هناك إيديولوجيا دينية بدوية متوحشة تقول له أنت أفضل من الخنازير. ومن هم الخنازير؟ هو الشعوب المتقدمة في هولندا وبلجيكا وبريطانيا وأمريكا إلى غير ذلك. عوض أن يقولوا نحن متخلفون والآخر متقدم وسبب تقدمه هو العقل والعلم وحقوق الإنسان، قالوا الغرب منحل وقبيح ونحن مسلمون، نحن أفضل لأننا مسلمون. هذه العقيدة السياسية ساهمت بشكل كبير في إضعاف هذه البلدان عندما تحالفت مع الوهابية، يعني الوهابية من جهة والإخوان المسلمون من جهة، فاكتسحوا هذه المناطق، هذه الدول شمال أفريقيا والشرق الأوسط، وامتد تأثيرهم السلبي إلى الجاليات المسلمة في الدول الغربية منعتهم من الاندماج. هذا هو معنى الإسلام هو الحل. عندما قيل الإسلام هو الحل بمعنى أن نعود إلى ما كنا عليه. وماذا كنا عليه؟ كنا على أنظمة استبدادية. دولة الخلافة منذ بداية تأسيسها في تاريخها كله تاريخ دموي، تاريخ حرب وصراع بين المسلمين، وتاريخ استعمال للدين في تكريس الاستبداد منذ القرن الأول الهجري إلى اليوم. عندما قال الإخوان المسلمون الإسلام هو الحل، معنى هذا إعادة الاعتبار لكل هذا التاريخ من التخلف. فبقيت هذه الشعوب تعيش هذا الوهم أنها إذا عادت إلى الماضي ستتقدم، فلم تتقدم، عادت إلى الماضي وبقيت فيه ولم تتقدم. وهذا هو سبب أننا نعيش أوضاع أسوأ مما كنا قبل 100 عام، ولا نريد أن نعترف بأننا متخلفون رغم أننا اعترفنا هذه 100 سنة بذلك. ويمكن أن تنظروا إلى بعض الفيديوهات التي تسجل في الشارع في المغرب أو في أي بلد من بلدان شمال أفريقيا والشرق الأوسط واستمعوا ما يقوله الناس. هل تتصورون أن شباب مغربي سيقول بمناسبة اليوم العالمي لمحاربة العنف ضد المرأة، شباب مغربي سيقول في الميكرو تروتوار وفي فيديوهات نعم من واجب المرأة أن يضرب الرجل، هي علاش موجودة باش تضرب؟ هذو شباب ليسوا ناس كبار في السن أو ناس قدام، هذو شباب. فماذا يعني هذا؟ يعني بأن بنيات التخلف مستحكمة بنيويا ليس فقط في مؤسسات الدولة بل في العقول والأذهان وفي النظام التربوي وفي نظام الأسرة وفي العلاقات بين الأفراد في المجتمع. بنيات التخلف مستحكمة لأن هناك من يرعاها ويرعاها باستعمال التقاليد وباستعمال الماضي. إذن عندما تسأل الناس في بلدان شمال أفريقيا والشرق الأوسط ما هو الأفضل الحاضر أم الماضي، سيجيبونك بدون تردد الماضي أفضل. علاش؟ أعطيت لهم صورة جميلة عن الماضي هي غير صحيحة وغير موجودة تاريخيا، فبقوا يحلمون بالمثال ووقعوا في أزمة نفسية خانقة تجعلهم مرتبكين بين وضعية تخلفهم وبين الحلم باستعادة الماضي وبين العالم المتقدم الذي يداهمهم بتكنولوجياه وبقوته وبضغوطه وباستعماره وبكل شيء. هذه هي وضعية التمزق التي نعيش عليها والتي تجيب على السؤال لماذا تخلف المسلمون؟ تخلف المسلمون لأنهم لم يستطيعوا الفصل بين الدين والدولة واستمروا يعتبرون الدين دولة، وعندما تعتبر الدين دولة فلا بد لك أن تقدس القوانين ولا يمكن أن تغيرها، ولا بد أن تقدس الحاكم لأنه يحكم باسم الإله ولا يمكن أن تنتقده، ولا بد أن تحافظ على نسق العلاقات كما هو لأنك تعتقد أنه نسق مقدس. وهكذا وقع المسلمون في التأخر.